هلا حبايب قلبي، رجعنا وياكم في فيديو جديد، شلون تطلع جواز الصيد او هوية الصيد. طبعا اذا كنت من بغداد عندكم ساحة القاضي، هواي بي مكانات. كنت من البصرة طبعا عندكم نادي الصيد، هو المقر الرئيسي بالبصرة. اذا كنت بالكوت عندكم تقاطع بالهورة، موجود عندنا مكتب يطلع جواز الصيد للكوت وللمحافظات. المحافظات 8000، وللكوت اظن ما ادري توصيل مجانا ولا ما سالته، وانما بغداد 5000. يطلع شيء رسمي. طبعا اذا عبرت من السيطرة طلع، مو شايلها السلاح هيجي وتريده ما يكضه، لو تتفخفخ قباله وهمبله نريد نقول. فانت من تعبر اعبر بوادم ضام سلاحك، واذا طلب من يمك شيء تعال نزلك، انطيه الهوية مال الصيد وشوفه وياها. طبعا هاي الهوية وهاي الثانية وشوف الكتاب مالتك. ثواني اشوفكم الكتاب شلون يصير. الكتاب هذا موجود مال الهوية موجودة، وكل محافظة هذا مال الكوت، هذا العمارة، وكل محافظة تريدون موجودة عندهم، جميع المحافظات مال العراق. وطبعا الأسلحة المخصصة مثل الطشاري أو الهوائية، مو تروح شايل لك انفور او بكيسي او غيره وتريد تعبر تروح تصيد بيها، مو. والاسلحة مثل القراض الكسريه، الطلق، السكاكين، الغيرة، يعني مالات الصيد، كل شيء مخصص للصيد يسمحون به. وخليكم ويانا بالفيديو اشوفكم اذا تريدون تطلعون، وموجود عندهم خدمة توصيل. وطبعا فيكم كم، طبعا قلنا بالفيديو اكتبونا بالتعليقات. طبعا هاي الهوية طلعتها، العنوان هاي فلكة العمارة، شوفه جاي من يمها زنود الست مقابلها يصير الصقر، خاف تحتاجون شيء هاي يعني. ويشتغل محافظات، يعني اذا تريدون بغير محافظة وتوصون عليه عادي، طلع وعنده توصيل اتوقع.